سلام صديقاتي حبوباتي متتبعاتي الحلوات، على بالي راكم متوحشيني، même انا توحشتكم. جيتكم بهذا الفيديو وان شاء الله يعجبكم. جبتكم بروتين المعروف اللي درته في داري، جاوني خواتاتي يا صاحباتي، ما عندي ما نحكي لكم، كنت نتونسه ما شاء الله. شفتوا هذاك اللي قال لك شاف حباب ونسى صحابه ولا مع هذيك هي. هذه المرة راني انا بصح راكم تعرفوا jamais ننساكم متتبعاتي الحلوات. ان شاء الله تكونوا ملاح، ان شاء الله تكونوا عيدتوا بخير وعافيه. شكرا لكامل اللي سقساو عليا، قالوا لي وينك يا زازا، توحشناك، وش بيك يا اخي، راكي لاباس، كنتي تمدينا الطاقة الايجابية، ما ولينا صابره عليك. المهم كل وحده واش تبعت لي، كامل صديقاتي رديت لكم في التعليقات قبل ما ندير هذا الفيديو، نشكركم، واللي ما رديتش عليهم يسمحوا لي، درك نتواصل معاكم كامل باذن الله. ان شاء الله برك تكونوا ملاح، تكونوا بخير، تكونوا في صحة جيدة، تكونوا في يعني قلوبكم مطمئنة ومرتاحه وسعيدة. ان شاء الله اخبار الخير، ان شاء الله نهار التفاؤل، صباح كله نشاط كله تفاؤل. ان شاء الله يمد لكم هذا الفيديو طاقة ايجابية، وان شاء الله يعني تحسوا بالمشاعر اللي حسيتها انا في هذه الايامات ان شاء الله، وتحسوا بالمشاعر اللي كلها اخوه، تآزر، تراحم. واش نحكي لكم وخلاص في هذا la vidéo. شاركت معاكم المعروف يعني درته في داري، جاوني خواتاتي ومامتي ونساء يعني عيال خويا، جات وحده برك، الاخرين كان عندهم ظروف. المهم كل واحد وكيف تعرفوا الظروف منا. mais ان شاء الله بربي يعاودوا يجوني الاخرين، نعاود نزيد نشارك معاكم. قاعدة معاهم حلوة ان شاء الله. واش بغيت نقول لكم، درت معروف الله الله اللي جاو كامل نقول لهم بالصحة والهنا، من صديقاتي ولا اهلي ولا كامل يعرفوني وجاراتي، ربي يحفظهم ان شاء الله. كما تعرفوا يعني اني ساكنة في هاد الدار جديدة، بصح الحمد لله يا ربي. ولاو عندي جيران يقولوا الحمد لله يا ربي، ظهروا عندي جيران والحمد لله متونسه معاهم. واش راح نقول لكم، واللي ما جاوش يسمحوا لي beaucoup beaucoup. واش راح نقول لكم، تعرفوا الظروف وكيفاه، كاين اللي ما وصلتهمش يعني الدعوة، وكاين كل وحده وظروفها. بصح واش نقول لكم، يعني انا نخليكم الساعة تسمعوا شوية الغناء تاعنا. كلمني ولدي وقال لي باغي وحده من بناتهم، كلمني ولدي وقال لي باغي وحده من بناتهم. ما بياش المال بيا بنتي تقعد في سماطهم، ما بياش المال بيا بنتي تقعد في سماطهم، ما بياش المال بيا بنتي ما تقعد في سماطهم. ناري يا ناري لقيت انت فيا في شعنبة، ناري يا ناري ما لقيت الناس في الشعنبة، ناري يا ناري وما لقيت نسب الا في الشعنبة، ناري يا ناري وما لقيت نسب في الشعنبة. ناري يا ناري يما وما لقيت نسبل عند شامبة، وناري يا ناري يما لقيت نسبل عند شامبة. كما سمعتوا صديقاتي، هذاك هو الغناء نتاعنا اللي حنا نديروه في العراس تاعنا، يعني نديرو الديجي سهرات الحطة والفنانات، صح نديرو هذا الغناء نتاعنا من عاداتنا الأصيلة ومن تقاليدنا، يعني لازم يكون هذا الغناء، ما عندي ما نحكي لكم. المهم هنا نبداو يعني في الفيديو باش ما تروحش هضره في هضره وتعرفوني كي نشد الهضرة يا بدلالي. المهم قلت لكم البنات اللي الجماعة اللي ما جاونيش، يعني نتاسف لذلك، لاني انا شغل كنت معوله مازال ما نديروش يعني هاد العرض هذه اللي درتها، كنت معوله مازال نروطاري فيها شوية، بصح كي جاوني دارنا كان عندهم ظروف وكان لازمهم يروحوا، ذاك سرعت فيها شوية، كي سرعت فيها الناس اللي بعاد يعني شوية، نعتذر منهم اشد اعتذار، ما قدرتش نعيط لهم، وكاين اللي عيطت لهم مع اني كنت عرفتهم ما راح يقدروا يحضروا يعني، بصح عيطت لهم، كاين منهم اللي جاو. يكثر خيرهم ويقدر مقدارهم وربي يعزهم. واللي ما جاوش هاد البنات، هذه اختي هنايا كانت دير في الحنه، شوفوا الرشمه اللي دارتها، يعني جات ما شاء الله. كي جات عندي دارت الحنة لخشمه شغل ما صابتش في العيد مع خدامه ومنا، كي جات عندي حنات، شوفوا الرشمه اللي دارتها، يعني ما شاء الله. بغيت نشاركها معاكم، وطلعت لها الحنة ما شاء الله. هي اصلا عندها الذوق في الرشمات، دير واحد الرشمات ما شاء الله، ربي يحفظها ان شاء الله. ربي يحفظ لي خياتي، نورات قلبي ونساتي، ما عندي ما نحكي لكم، بلا بيهم هما الدنيا ما تحلاليش. ربي يفرحهم ان شاء الله وربي يعطيهم في الدنيا. واخواتاتي يا صديقاتي، قد ما نحكي لكم يا اخي مش قادرة نشكر فيهم ولا بصح، ملائكة فوق السماء صدقوني، قلوبهم طيبة طيبة من درجه ما تصوروهاش، قلوبهم نظيفة، لا حقد لا حتى حاجة. يا ربي ان شاء الله ما يكونوا جميع المؤمنين كما اخواتاتي. اخواتاتي قلت لكم قطعه من الجنة، اخواتاتي ملائكة فوق الارض، ومنش نشكر فيهم بصح الناس اللي يعرفوهم قراب ليهم يعرفوهم. اخواتاتي قلوبهم بيوضه، طيبين، ما عندهم لا حتى. شوفوا هنا ماما حبيبتي ربي يحفظها ان شاء الله. شوفوا كانت الزربيه هذه جابتها لي صديقاتي، قولوا لي واش رايكم فيها. جابتها لي وكانت توري لي، شوفوا كانت توري لي فيها، شوفوا تهبل. فرشناها في الحوش، كنا نطيبوا في القهوة، بصح خليت البنات خواتاتي يطيبوا في القهوة من هي، نطيبوا في لاتاي ونطيبوا في الشوا. الصباح هذاك يعني اللي نضنا فيه كانوا جاوني في العشية، والصباح هذا اللي جاي نضنا فيه. اختي الاخرى جاتني الصباح، وحدين جاوني العشية، وهذه هنايا من غدوه الصباح. هكا حبيت نشرح لكم صديقاتي باش تشاركوني الاجواء وفهمتوني وتفهموا كيفاش راح يمشي هذا الفيديو. هنا امي كانت توري لي، شوفوا في الزربيه ربي يحفظها ان شاء الله، شوفوا مزيانها ماما، شفتوا قلت لكم. المهم ربي يخليها لي ان شاء الله. ومن هيك كنا نطيبوا كانوا يطيبوا في القهوة، انا كنت غير نمشي بال portable كل خطره نصور شوية. هذه عيال خويا لكم، bye bye، ربي يحفظها ان شاء الله. جاتني هي ووليداتها، ربي يخلي لهم لي ان شاء الله ويحفظ لي خاوتي كامل. وش حنقول لكم، قلت لكم هنايا كانوا يفتلوا، جا كل شورى بعضها. شفتوا هنا كي ناضوا مساكين على الصباح، ما قعدتش معاهم même pas، والله ما شبعت بهم، ولا تقولوا قعدت معاهم قعدة مليحة هكا في الدار، هنا ما قعدتش معاهم خلاص يا البنات. قلت لكم كيما شفتوا ديك الصباح نضنا طيبنا قهوة وناضوا وحدين بعد ناضوا يفتلوا، ورحت انا وراجلي هكا نشري شوية حويجات خويا خاصيني، وكان عندي موعد يعني في الخدمة، كانت عندي ورقة لازم نروح نجيبها. تخيلوا البنات تعرفوا العمل لا غالب، لازم رحت جبت الورقة هذيك باش نكتبها ونعاود نرجعها لهم. المهم وكانوا هنايا بنات اختي ربي يحفظهم ان شاء الله، كانوا هنايا ينظفوا، يعني كانوا ينطويوا في الحالة. وش نقول لك، التعليقات والضحك، مهم جو ولا اروع. هنايا كانوا ينظفوا بنات خواتي ربي يحفظهم ان شاء الله. وكاين عندي زوج يعني ربي ان شاء الله يحفظهم، وان شاء الله ادعوا لهم صديقاتي ان شاء الله يدوا الباك، ونشارك معاكم الفرحة تاع الباك ان شاء الله يا ربي. ربي يفرحهم ان شاء الله، وربي يجيب لهم اللي فيها خير. احنا فرحانين بهم، فرحانين باخلاقهم، فرحانين بشخصيتهم ما شاء الله، فرحانين بهم يعني بدون باك ولا جابوا الباك، رحمة ربي والحمد لله يا ربي، وفرحة على فرحة إن شاء الله. ربي يحفظهم بنات أختي، يعني ما شاء الله تربية أخلاق كلش الحمد لله يا ربي. هنايا كي طيبنا البنات وشتو، ما صورتش معكم الأجواء كيفاش كنا نقوا في الخضرة والأخر، تصدقوني صديقاتي غير نسيت هذيك الوقت، ما كنتش نهز في ال portable ياسر، كنت كي نتفكر نروح نصور وخلاص. المهم هنايا كنا نوجدوا في الحوش بعد ما سيقناه نفرشوا فيه باش نحضروا يعني المعروف. كانوا عندي زوج غرف البنات فيهم المكيف، حضرناهم من الداخل وهذوما لبرا الحوش، يعني بصح راكم تعرفوا الحوش نتاعي ما شاء الله، يعني الراحة النفسية وكلش يبغوه الناس كل قعدوا في الحوش، واحد ما دخل يعني للغرف، كامل قعدوا في الحوش. ومن ذاك جا ذاك الهواء ما شاء الله، جات هذيك البرودة، جات هذيك الاجواء ما شاء الله. هنا بنات خويا شفتهم مساكين، كانت اختي وبنات خويا يطيبوا في لاتاي، نوضتهم بنات خويا حبوباتي ربي يحفظهم، يشاركوني في كامل افراحي وكامل معايا يعني في هذه البلاصة اللي نسكن فيها، خاطش خواتاتي يعني بعاد شوية عليا. جاتني امي وخواتاتي وبنات خويا دوكا الكبار اللي متزوجين يسكنوا هنايا، يعني ربي يحفظهم لي وربي يحفظ لي بخيي ان شاء الله. هنايا كما راكم تشوفوا كنا يعني ننصبوا كانوا ينصبوا في يطيبوا في العشاء، ثم كان طاب كنا حردوه، حنا نديروا مردود من عاداتنا وتقاليدنا، وهذاك يعني اللحم جبدناه بجيه، والمرقه هذيك كانت تكتك. وهنا كنا نوجدوا في المعروف واش نحطوا الجماعة اللي جاونا يعني قبل المغرب بشوية. من بعد المغرب بدينا يعني نسربوا في العشاء، وهنا كانوا خواتاتي يوجدوه منا. كنت نصور لكم الاجواء كامل، ما بخلتكم بوالو، وتعطوني ارائكم، تخلوا لي تعليقاتكم حبوباتي هكا تعرفوا باش تطلع المشاهدات وباش نزيد نشارككم اكثر واكثر. المهم هنايا كانت عيال سلفي، يعني جاوني نسوي نسلافي وخواتات راجلي ربي يخليهم. هذه عيال سلفي ربي يخليها ويحفظ لها وليداتها ان شاء الله ويعطيها واش تتمنى. تشاركني في كامل افراحي، نشاركوا بعضنا لدرجة ما تصوروهاش يا صديقاتي. احنا مع بعضنا يعني نساوي سلافي، ونقولوا احنا خاوت راجلي، نساهم وخواتات راجلي هذوما ديما معايا الحمد لله يا ربي. اخت راجلي ثاني الكبيرة ربي يحفظها ان شاء الله، كامل مع بعضنا حنايا يعني في السراء والضراء، ونشاركوا كامل افراحنا مع بعضنا، وربي ان شاء الله يدوم افراحنا ويحفظهم لي ان شاء الله، ويحفظ يعني هذيك الالفة وهذيك التآزر. même بنت خالتي كان عندها عرس خوها وجات، يعني بنت خالتي تسكن هنايا، كان عندها عرس خوها بصح جات حضرت المعروف، ومن غدوه يعني راحت العرس خوها، يعني ما بغاتش يعني تخليني، قالت لي كي عرضتيني ومنا وليت وجيتك وهذا ما كان، قالت لي كنت نتسنى باش ديري يعني هذا المعروف ونجيك. وهذه هي البنات، قلت لكم هنايا خلاص يعني من كمل المعروف وهذاك رحنا يعني هنايا كنا الصباح ثاني نطيبوا في قهوة، مع هنايا يعني نشارك معاك واني غير نصور وخلاص البنات كما راكم تشوفوا، قلت لكم راني غير نصور من ذاك نغطي شوية كما تعرفوا. وهذه هي بغيت نشارككم يعني الاجواء كامل الاجواء، mais الحمد لله فاتت ما شاء الله، ربي يحفظ لي وخياتي ان شاء الله. باك ما نكون نسيت حتى واحد، قلتهم كل خواتاتي ساوين خاوتي la famille تاعي la famille تاع راجلي كامل ان شاء الله نكون ذكرتهم. وقلت لكم نعتذر اشد اعتذار، خاصة الاعتذار الشديد والقوي اللي يعني خالة راجلي ربي يحفظها وربي يخليها تاج فوق روسنا، هي يعني خالته الوحيدة عزيزه علينا وربي يحفظها ان شاء الله. وان شاء الله بربي يعني كي يجوني خواتات راجلي يسكنوا بعاد شوية وتجيني هي نعاود ندير معروف واحد اخر ونشاركوا معاكم ان شاء الله، وربي يكثر المعاريف وربي يكثر الخير ان شاء الله والصدقات والمعروف من ذاك. يعني البنات هذه عيال يعني راجل عفوا خالة راجلي يعني ما جاتنيش الله غالب بسبب ظروف، يعني قلت لكم جا كلش ورا بعضاه واتصلنا بها شغل ما حكمناهاش في ديك القايله، وهي لازم على الاقل نقولها قبل بالنهار يعني، والله غالب ما كتبش ربي، mais الحمد لله يا ربي مازال الخير لقدام ان شاء الله. déjà هي يعني عيال وليدها ولدت ربي ان شاء الله يتربى في عزهم، مازال ما رحتلهاش parce que عندي قلت لكم ظروف البنات، ان شاء الله من وجاي نشارككم يعني نروح لها ان شاء الله ونشارككم الاجواء. المهم وهنا درنا دشيشه مفلقه، يعني الصباح هكا حنا نديرو، درنا مردود الله الله نهار المعروف، ونهار الصباح هذاك مشتو تقهوينا، ومن بعد رحنا درنا دشيشه. وهنايا كنا نغنوا الله الله ونديروا في يعني الطبل نقولوا حنايا، ونقولوا التريميد، يعني نسموه تريميد هكا الريمد كيما هكا نديروا الغناء تاعنا حنا يعني ناس ورقله. المهم هنا هذا ولد خويا حبوبي ربي يحفظه ليا. المهم ملي جاء هو مدزعني وخلاص، لا دازعه ميته وخلاص نروح، ربي يحفظه لي ان شاء الله وربي يحفظ لي وخيي. وهذا مكان بعد ما كانت كملت هذه الاجواء تاع الاحتفال الاخر، كانوا يعني النص تاع دارنا راحوا والنص بقاو، وبغيت نروح معاهم هذيك العشية، يعني كانوا من غدوه الصباح مروحين صاي. هذيك العشية رحت انا وياهم يعني للحديقه الليل مش العشية البنات كما راكم تشوفوا حاله ظلمه. رحنا الحديقة ثم عندنا في البلاصة اللي نسكن فيها، رحنا كانت اجواء ولا اروع. هنايا كنا نمشوا خلاص، شوفي يعني بنت خويا كيفاش كانت شاده خوها. المهم كنا مع بعضنا فرحانين، فرحه ما تتصوروهاش. الاولاد راكم تعرفوا يموتوا على هذه الاجواء والحمد لله يا ربي. بصح واش نقول لكم، من غدوه الصباح راحوا. وهذه هي ان شاء الله نشارككم مازال نشارككم ان شاء الله كما قلت لكم اجواء الفرحة ان شاء الله نتاع الباك ان شاء الله لا ننجحوا بنيات وخيتي ان شاء الله ربي ينجحهم، ان شاء الله ربي ينجح جميع المؤمنين، ربي يفرح جميع الامهات الجزائريات بالباك ان شاء الله. كما تعرفوا احنا عندنا الباك فرحه كبيرة كما قلت لكم، كامل الافراح الحمد لله يا ربي. شفت الحمد لله يا ربي، انا يعني بالنسبة لي يعني فرحانة، يعني شفت كامل الافراح الحمد لله يا ربي في حياتي. ربي ان شاء الله يذوق جميع المؤمنين، وحنا الحمد لله يا ربي نقول احنا نرضى بالشيء اللي فرحنا به ربي، الحمد لله الحمد لله الحمد لله كثيرا طيبة. بصح فرحه الباك يا صديقاتي وحدها، مهم كهرباء في القلب مسميتها، تريسيتي تشعل في القلب، ما عندي ما نحكي لكم. فرحة الباك ولا أروع، ربي يذوق إن شاء الله فيها كل مؤمن إن شاء الله، وربي يفرح كل ميمة بهذه المناسبة. وإن شاء الله في الباك إن شاء الله نديروا روتين ونشاركوا الجماعة اللي نجحوا في الباك ونقرا لهم تعليقاتهم، والجماعة اللي قالوا لي ادعينا في الفيديو اللي فات راني شفتهم، والترحمات والدعوات اللي قالوا لي ادعينا راني ما نسيتكمش، درك نكتبكم كامل في ورقة. والصديقة هذيك اللي ديما تقول لي اهضري عليا انصحيني والاخر، راني راح نهضر عليك في اقرب وقت. حبوباتي صديقاتي ربي يخليكم ليا، ما تامنوش راني فرحانة بكم وخلاص. المهم انكم نتوما تفرحوني بهذيك ال j'aime، بهذاك التعليق الزوين. سامحوني على التاخير، بربي من هاك ما عادش نتاخر عليكم. يجي يعني واش يجي نصور لكم ونحط لكم، برك نتوما فرحوني بهذيك ال j'aime، بهذاك التعليق، وبرك باش تطلع القناة شوية. كما تعرفوها بلي القناة مازال ناشئه، وما تنساوش هذاك ال partage، بارطاجيو لي مع صديقاتكم، مع اخواتاتكم، خلي يشوفوني، خلوا لي رايكم في الاجواء اللي شفتوها اليوم. حبوباتي راني فرحانة بكم وصاي، ما تامنوش شحال راني فرحانة بكم. فقط ما تنساوش الجمجمة هذيك اضربوها، ايوه ردي على ديك ال j'aime، احسنتي، زيدي ديري لي تعليق ولو كان بايموجي، وماذا بيا تكثروا بالصلاة والسلام في التعليقات. وهذه هي جينا هنايا نهاية الفيديو، نخليكم في امان الله والى اللقاء، bye.